السلام عليكم مشاهدي الكرام، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. فالفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الحيلة او فكرة اللي غادي نحيدوا بها الكسل او العجز اللي ما غاديش تخلينا اننا نعجزوا على العجينة ديال الصباح، يعني العجينة ديال الفطور. فمثلا بزاف المرات كنبغيو نفطروا بشي حاجة هكا سخونة، مطلوع اولا رغيفات اولا مسمن، خصوصا نهار الحد اولا السبت اللي كيكونوا الوليدات ما قاريينش وكنبغيو نديروا لهم شي فطور اللي يفطروا بخاطرهم، ماشي بحال الايام العادية كيقضيو باللي كان مع القراية ومع الزربه، ولا كيكون عندنا شي ضيف مثلا وكنبغيو نعجنوا شي حاجة هكا في الصباح. فغنوريكم الطريقة اللي غادي تنوضوا تعجنوا وانتم فرحانين وما غاديش تعجزوا، وغادي تنوضوا ما غادي تحتاجوا لا، يعني ما غاديش تجيكم داك العجز. فخليكم معايا باش نشوفوا الطريقة. فاول حاجة غادي نديرها يعني في الليلة اللي قبل من النهار اللي بغيت نعجن فيه، مثلا بغيت نعجن انا غدا، مثلا اليوم في الليل انا من بعد ما نجمع كوزينتي ومن بعد ما يعني قبل ما نعس، اخر حاجة غنديرها من بعد ما نجمع مثلا كوزينتي ونغسل المعينات ديالنا كما العادة وصافي نمسح ال potager، نجمع كلشي. اشنو غادي ندير؟ فاول حاجة غادي من بعد ما نسالي كما قلت لكم الشقة ديالي في الكوزينة، غادي نحطوا ديك القصعه ديالنا اولا القصريه، كل واحد شنو تيسميها، المهم الاناء فاش تنعجنو غادي نغربلو فيه الطحين ديالنا اللي بغينا نعجنو به في الصباح. يعني غادي نوجدوا هذاك الاناء، هذيك القصريه، غادي نديرو فيها الخميره، غادي نديرو فيها الملحة على حساب نتوما شنو بغيتو تعجنوا، واش مطلوع واش مسمن، المهم غتوجدوا فيها كل شيء وغادي تغطيوها صافي، وغادي تخليوها هكا فوق ال potager صافي. الصباح ملي كنفيقوا، يعني ملي كندخلوا للكوزينه، اول حاجة كنديروها كنمشيو نيشان كنعجنوا وحنا مرتاحين، كوزينتنا مجموعة نقية، يعني القصعه فيها كل شيء موجود، ما غنحتاج لا غنجبد قصعه لا غنجبد طحين لا غنغربل لا والو. يعني بهاد الطريقة ما كيبقاش فينا العجز، واخا نكونوا غنعجزوا ما غاديش نعجزوا، يعني غتجينا المسالة ساهله. غادي نوضو غادي نديرو المياه تسخن وغادي نبداو نعجنو وغادي نديرو الماء يطيب. على ما نعجنو غادي يكون على ما يطيب الماء غنكونو حنا عجنا العجينة ديالنا وغطيناها، ومن بعد ما نغطيو عجينتنا عاوتاني غنعمرو داك البريريد ديال اتاي على ما تخمر لينا. ما كنجيو فين نعمرو اتاي كنلقاو العجينة خمرات صافي، وغادي نحطو ديك المقيله قدامنا وغادي نبداو تنطيبو في الخبيزات ديالنا اولا المسمنات وصافي. بهاد الطريقة ما كيجيناش، كنقتصدوا على الوقت، يعني كنقصوا علينا الوقت وكنحيدوا علينا العجز. كنتمنى ان هذه الفكرة تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك فضلا وليس امرا، ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.